الفصل الثاني: الوراثة والفرصة. العظمة لا يقيدها الأصل أو النسب. أنت لست محروماً من بلوغ العظمة بسبب الوراثة. لا يهم من كانوا أجدادك أو مكان مستواهم أو مكانتهم المتواضعة، فالطريق الصاعد مفتوح أمامك. لا وجود لشيء اسمه موضع عقلي ثابت يورث، حتى لو كان الرصيد العقلي الذي ورثناه من والدينا قليلاً يمكننا أن نزيده. فلا أحد يولد عاجزاً عن النمو. الميول الموروثة يمكن تجاوزها. صحيح أن للوراثة أثراً ما، فنحن قد نولد بميول لا واعية subconscious tendencies، نزعات ذهنية باطنية تنتقل بالعادة من الوالدين، مثل الميل إلى الكآبة أو الجبن أو سرعة الغضب. لكن جميع هذه الميول يمكن التغلب عليها. حين يستيقظ الإنسان الحقيقي في الداخل، يمكنه أن يطرح هذه الميول بسهولة. إن الصفة الذهنية الموروثة ليست إلا عادة فكرية للأب أو الأم انطبعت في اللاوعي، لكن بالإمكان استبدال هذه العادة بعادة مضادة. يمكن استبدال الحزن بالتفاؤل، والجبن بالشجاعة، وسوء الطبع بضبط النفس. الوراثة وشكل الجمجمة الفرنولوجيا. قد يظهر أثر الوراثة أيضاً في شكل الجمجمة. هناك شيء من الصحة في الفرنولوجيا فرينولوجي، علم قديم كان يربط بين شكل الجمجمة والقدرات الذهنية، وإن لم يكن بقدر ما ادعى أصحابه. من الصحيح أن القوى العقلية تتوزع في مناطق معينة من الدماغ، وأن قوة كل ملكة تعتمد على عدد الخلايا العصبية النشطة في تلك المنطقة. لذلك فإن صاحب الجمجمة التي يظهر فيها قسم دماغي كبير قد يكون أقدر في الموسيقى أو الخطابة أو الميكانيك، لكن هذا لا يعني أن شكل الجمجمة يحدد مصير الإنسان. لقد تبين أن قسماً دماغياً صغيراً يحوي خلايا دقيقة ونشطة قد يمنح قوة تعبير تعادل أو تفوق القسم الأكبر ذي الخلايا الخشنة. كما تبين أنه بتوجيه مبدأ العظمة إلى أي قسم من الدماغ، مع وجود الإرادة والنية لتطوير موهبة معينة، يمكن مضاعفة الخلايا إلى ما لا نهاية. تنمية أي موهبة أو قوة. أي ملكة أو قوة أو موهبة لديك، حتى لو كانت صغيرة أو بدائية، يمكنك أن تزيدها. تستطيع أن تضاعف الخلايا في هذا القسم من الدماغ حتى تعمل بالقوة التي تريدها. صحيح أن أسهل ما يمكنك القيام به هو استخدام المواهب النامية أصلاً عندك، لكن الصحيح أيضاً أنك تستطيع أن تنمي أي موهبة أخرى إذا بذلت الجهد اللازم. تستطيع أن تفعل ما تشاء وأن تصبح ما تريد أن تكون. عندما تختار هدفاً مثالياً محدداً وتسير وفق التوجيهات الصحيحة، فإن كل قوى كيانك تتحول إلى الملكات المطلوبة لتحقيق ذلك الهدف. يزداد تدفق الدم والطاقة العصبية إلى الأقسام الدماغية الموافقة، فتنشط الخلايا وتتكاثر. إن الاستخدام الصحيح لعقل الإنسان يبني دماغاً قادراً على أداء ما يريد العقل أن يؤديه. الدماغ لا يصنع الإنسان، الإنسان هو الذي يصنع دماغه. الظروف لا تحدد المصير. مكانك في الحياة لا يثبته الوراثة، ولا أنت محكوم بالبقاء في المستويات الدنيا بسبب الظروف أو قلة الفرص. إن مبدأ العظمة في الإنسان كاف لتلبية جميع متطلبات روحه، ولا توجد ظروف أو مصاعب يمكن أن تبقيه في الأسفل إذا اتخذ الموقف الداخلي الصحيح وعزم على النهوض. إن القوة التي خلقت الإنسان وأرادته للنمو هي نفسها التي تتحكم في ظروف المجتمع والصناعة والحكومة، وهذه القوة لا تنقسم على ذاتها أبداً. القوة التي في داخلك هي نفسها التي في الأشياء من حولك، وحين تبدأ بالتحرك إلى الأمام فإن الأشياء ترتب نفسها لصالحك.
كما سيشرح لاحقاً في هذا الكتاب. أمثلة من التاريخ: لقد خلق الإنسان للنمو، وكل ما هو خارجي صمم ليخدم نموه. ما إن يستيقظ الإنسان ويدخل طريق التقدم حتى يكتشف أن الله معه، وأن الطبيعة والمجتمع والناس من حوله معه أيضاً، وأن كل الأشياء تعمل معاً لخير من يطيع القانون الكوني. الفقر ليس عائقاً أمام العظمة، لأنه يمكن تجاوزه دوماً. مارتن لوثر كان يغني في الشوارع وهو طفل ليكسب خبزه. جورج ستيفنسون مخترع القاطرة وأحد أعظم المهندسين المدنيين كان عاملاً في منجم فحم حين بدأ يفكر. جيمس وات كان طفلاً ضعيفاً ومريضاً لا يسمح له بالذهاب إلى المدرسة. أبراهام لينكولن كان فتى فقيراً. في كل هذه الأمثلة نرى أن مبدأ العظمة داخل الإنسان يرفعه فوق كل معارضة وظروف معاكسة. النتيجة إن هناك مبدأ عظمة في داخلك، إذا استخدمته وطبقته بالطريقة الصحيحة تستطيع أن تتغلب على الوراثة وتسيطر على الظروف والأوضاع وتصبح شخصية عظيمة وقوية. خلاصة الفصل: العظمة لا تحددها الوراثة ولا الظروف، بل موقفك الداخلي. الميول السلبية الموروثة يمكن استبدالها بميول إيجابية عبر عادات فكرية جديدة. الدماغ يتشكل تبعاً لطريقة استخدام الإنسان لعقله، لا العكس. الفقر أو الصعوبات الاجتماعية ليست عائقاً أمام من يستخدم مبدأ العظمة. كل إنسان قادر على أن يصنع مصيره إذا أطاع القانون الكوني وسلك طريق النمو.